بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. معكم أخوكم nawaf333. وهذا اليوم إن شاء الله هنتعلم كيف ننزل الويندوز 10 والويندوز سيرفر ونربطه في سويتش واحد. نسوي سويتش ننزل الأكتيف دايركتري والDHCP والDNS ندخلهم في مجال واحد. خلونا نبدأ. طبعا أنا عشان الوقت منزل الويندوز 7 والويندوز برو والويندوز سيرفر، بس نتعلم الطريقة. ننزل النيو، ننزل الفيرجن ماشين، تضغط نضغط نيكست، نسمي اسم النسخة اللي بتنزل في المربع. نيكست نيكست، عدد براحتك عدد الدقيقات. هنا السويتش، تختار السويتش اللي تبغاه. فاحنا لسه ما سوينا سويتش فنضغط نيكست. هنا عدد الدقيقات حقت النسخة اللي ننزلها براحتك على حسب احتياجك. نيكست، تضغط هنا انستول، هنا انستول على الليسو، تختار النسخة ويفتح معك إن شاء الله. نيكست، فينش. مثلا نختار النسخة هذه حقت سيرفر، خلاص نيكست والفينش. أما بخصوص السويتش ندخل هنا سويتش مانجر، نيو، هنا نسمي اسم السويتش اللي نبغاه، وعلى حسب تبغاك ستينر انتينر برايفت نتورك، على حسب حاجتك تسوي سويتش. لكن حاليا بننزل الويندوز، بننزل الاكتيف دايركتري. خلونا نشوف كيف. ندخل هنا add first، next، برضو next، حدد لنا المجال تعرف عليه. ضغط next. هنا بودي active directory domain server، هذه add first، next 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 install. ننتظر لما تحمل معنا زي ما انتم شايفين. هذه قاعدة تحمل معنا، ونزلنا مثلا جروب بوليسي مانجر، يعني تلقائي ينزلها معك، نزل احتياجات الاكتيف دايركتوري. ونفس الطريقة ننزل الDHCP، لكن خلوه ينزل بالتالي إن شاء الله. طيب نزل معنا، نضغط كلوز. تشوفين علاماتي، لازم نسوي ريستارت للجهاز. نضغط هنا، خلاص هنا نسوي إعدادات للأكتيف دايركتوري. إذا أنا ما عندي مجال، نضغط add new first، نسمي اسم المجال مثلا تست والله. next. ما يقبل لازم .com لأنه مجال. فنجرب .com فإن شاء الله يقبل. زي ما انتم شايفين قبل معنا. فننتظر شوي. هنا الباسورد حق المجال، ندي باسورد، نسوي تأكيد للباسورد. نيكست نيكست. هنا حيدينا الدومين الافتراضي، كله حيكون بالكابيتال.
من دون تدخل. هو افتراضي حيكون فنكست، بس خلوه يحمل شوي زي ما تشوفين. نكست برضه، نكست. بدنا معلومات الدومين جديد، نكست. طيب خلاص نضغط انستال. انتظر يحمل زي ما انتم شايفين. طيب حيسوي ريلود للنسخة عشان ينزل الأكتيف دايركتوري. كلوز. حيسوي ريلود الحين من نفسه. نزل زي ما تلاحظون، نزل الدي ان اس مع الأكتيف دايركتوري. نسوي ريستارت. طول ريستارت. طيب ايش صار معنا؟ ندخل الباسورد. تلاحظون ان الاكتيف دايركتوري نزل
وسوي المجال. بعد ما خلصنا الداتا ننزل DHCP بنفس الطريقة. هاد روز next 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 next. طيب هذا نبغى DHCP سيرفر add first زي ما انتم ملاحظين. next next next. نضغط الستارت إذا طلب الجهاز الستارت. انستال. انتظر يحمل. زي ما انتم ملاحظين. طيب نزل ال DHCP close. الحين نسوي إعدادات DHCP next. نسمي الاسم هذا حق الدومين لازم نسميه. سيرفر كلاس. لو تلاحظون لو رحنا اللوكال سيرفر حيكون البرودكت اي دي نو اكتف لان ما عندنا ال DHCP السيرفر، لان ما سوينا السكوب حقت ال DHCP. زي ما شفنا نروح هنا ننزل لل DHCP شغله. لازم نسوي دي سكوب دي اي بيات. فننزل هنا نروح للاي بي فيرجن 4. نضغط كليك يمين على الاي بي فيرجن 4 نيو سكوب زي ما انتم ملاحظين. نضغط نيكست. ندي اسم للسكوب مثلا نواف. نيكست. تحط الاي بي المناسب لك مثلا 168 واحد 100. هذا بداية اي بي الشبكة حقك. فأنا حطيته 100 مثلا بداية أول اي بي 100. تحط في نهاية اي بي 100 201 على حسب احتياجك وراحتك. هنا ستاتيك اي بي الاي بيات المحجوزة في الشبكة اللي بتحجزها. مثلا 168 نفس الاي بي دخلنا مثلا بس بحجز رقم 100. نرجع للإند أو add. لازم نضيف الاي بي النهاية 290 168 واحد 101. خلاص add.
next ما احتاج هذا next finish. زي ما تلاحظون ان السكوب ظهر عندي في اسمي تونا مسوينه شغال. نسوي ريستارت. هذا السكوب عندي زي ما تلاحظون. شوف اعداداته، كليك يمين. هذا بداية السكوب، نهاية السبت ماسك حق الدي ان اس. انا ما سويت دي ان اس نتورك. زي ما انتم شايفين هذا اسمه سكوب. نقفل. راح نسوي يوزر المجال حقي، سميت باسمي. نروح اليوزر هنا، نحط نيو يوزر مثلا باسمي ان. هنا ان دوت ان. هذا اللي حيكون تسجيل في الشبكة في الويندوز برو، حيكون كذا التسجيل ان دوت ان. طيب نكست. الباسورد طيب هنا خيارات هذا أول شيء الباسورد يكون ثابت. هنا أول دخول له حيغيره، وهنا ما يغير الباسورد أبد. خيارات الباسورد ففنش خلاص ما أحتاج. سويت بس اليوزر، نضغط كنسل برضو. نجي ندي الاي بي ودي DHCP ايثرنت. اي بي فيرجن 4. اوكي كلوز. طيب نتحول للويندوز برو عشان نفتح ندخل الدومين، نفتح اليوزر. كلنا ببساطة كليك يمين وبالنتورك بنفس الطريقة ايثرنت دي اي بي. طيب 192 168 106 مثلا. صبت ماسك. هنا ندي اي بي دي ان اس لازم يكون نفسه 1. اوكي نقفله. طيب الحين ندخل على المجال، نضغط على داس بي سي.
change static change. حط الدومين، ندخل الدومين اللي انشأ.